اتمنى انه توصل الشيء اللي انت جاي تعاني منه وشفتك جاي تبكي ومنها على القاع، ايش بيه؟ والله بالازدحام هذا محفظتي انباقت بيها، تعبي كله وكل شيء، فلوسي كلها بيها. جد بيها؟ والله بيها 40 ورقة تقريبا. تمام. 42 ورقة بيها. تمام. إيه. تمام. 42 ورقة انت جايبها وشايلها وجاي بيها للملعب، بعيدا عن الاسباب. اسمك، الهوية وين، تفاصيل، شلون واحد ممكن اذا مستمسكات شامريهن، مستمسكات شامريهن بالقاع، المحفظة كلها ما داقيه، بس لقيت المستمسكات بالقاع. ايه. تمام. اسمك؟ حسن حاتم هاشم. تمام. يعني حتى نوجه رسالة، يا الله بركة الله اللي يلاقيها. احمد وين؟ الى صيغة حل، اللي لاقي محفظتك يتواصل وياك، رقم تليفونه؟ 0770 60 44 035. اسم حضرتك؟ حسن حاتم. مو هواية شايل 40 ورقة او اكثر جاي للملعب. تعبي كله وجيت من الشغل، جيت لهنا بوجهي. تشيل كل فلوسك. جاي بوجهي، انا السيارة ذا في الجراج. ما هو يعني تعب مال السيارة بعتها وبراوستها والفرق مال السيارة. ايوه.